السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى الجزء المشترك علمي المسلك الدولي. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نحاولوا ou bien j'essaie de vous proposer un exercice sur les polynômes. Exercice, la plupart des questions qui se trouvent dans cet exercice, donc vous pouvez les rencontrer dans les devoirs surveillés, bien dans les contrôles. D'accord? Alors, pour cette séance, j'espère, chers élèves, de faire suivre la science avec euh, concentration, bien sûr. Et voilà Inch'Allah, تستافدوا مزيان من هاد لا سيونس وهادشي اللي بغينا. داكوغ. دونك على بركة الله، هاد ليكزيرسيس الله يرضي عليكم، اوليو باش نقدر نلوح بزاف ديال لي زيكزيرسيس في لاشين، حاولت ما غاديش نلوح لكم بزاف في هاد البولينوم، مي كاع داكشي اللي غادي نلوح لكم ان شاء الله غادي تلقاو بحالو في لي دوفوار. داكوغ. فوالا. عندي P de x égale à 2x à la puissance 3 moins 3x au carré moins 11x plus 6. Première question, عندي تقريبا تعطى ديما. شنو قال لي؟ Le polynôme P de x est-il divisé par x moins 3؟ هنا باش نعرف واحد البولينوم واش ديفيزي باغ x moins 3 كنمشي سولمون نحسب غير P لي 3. داكوغ. ونشوف شنو تتساوي. الا كانت تتساوي زيرو راه ديفيزيبل، الا ما كانش كتساوي زيرو ني با ديفيزيبل. مي بارفوا انا تقدر تلقاو هنا بلوس. تخيلوا قال لي اسكو لو بولينوم ديفيزي باغ اكس مثلا بلوس 5. هنا شنو تنمشي نحسب؟ ما نحسبش بي لي 5، كنحسب بي لي موان 5، لوبوزي ديال هاد العدد. ديما هنا كنحسب لوبوزي ديال هذا. شنو لوبوزي ديال موان 3؟ سي 3، دونك نحسب بي دو 3. داكوغ. اون فيت هاد اكس بلس 5 في الحقيقه راه هي اكس موان 5، دونك ضروري خصني نمشي نحسب بي لي موان 5. الاخطاء اللي تيديروا التلاميذ تيديروا بي لي 5. نو، خاص ديما تكون واحد الموانع. هادي راه في الحقيقه هي اكس موان 5. دونك انا باش نعرف واش واحد البولينوم واش ديفيزي باغ اكس بلس 5 كنمشي نحسب بي لي موان 5 ونشوف واش تساوي زيرو ولا لا. داكوغ. فوالا. رجع للكيسيون، غادي نمشي نحسب بي لي. غنعطي بعدا اون ا بي دو اكس شنو تتساوي. سي فوالا 2x à la puissance 3 moins 3x au carré moins 11x plus 6. Alors P1 ou bien P3 غنشوفوها شحال تتساوي. À tous les 2 fois 3 à la puissance 3 moins 3 fois 3 à la puissance 2 moins 11 fois 3 plus 6. Quand on a un nombre négatif, c'est mieux de dire entre parenthèses. 3 à la puissance 3, il y a 3 fois 3 fois 3, c'est 27. 27 fois 2, c'est 54. Moins 3 au carré, c'est 9. 9 fois 3, c'est 27. Moins 11 fois 3, c'est moins 33. Plus 6. هنا tous les 60 moins 60, donc غتلقاو هنا 0. Donc P les 3 égale 0. Alors شنو غادي نقول هنا؟ Donc نجاوب دابا P de x est divisible par x moins 3 وتنكون جاوب. كاينه طريقه اخرى هو انك تمشي تشد بي دو اكس تقسمها على x moins 3، يعني نديرو لا ديفيزيون اوكليديان. ملي ندير لا ديفيزيون خاص لو ريست الا لقيتو كيساوي زيرو غنقول بي دو اكس ديفيزي بار اكس موان 3. ما لقيت زيرو ما غنقول بي دو اكس ني با ديفيزي بار اكس موان 3. ولكن هذيك الطريقه طويله، هذه تري فاسيل. غنحسبو غير ليماج ديال 3 حنا سالينا. فوالا ندوز دابا دوزيام كيسيون. دوزيام كيسيون قال لي ديتيرميني باردون ديتيرميني هنايا نقاد هادشي لانه قاديت هاد لا كيسيون. ديتيرميني كيو دو اكس، كيو ديال x, q de x, voilà. Voilà. D'accord. Déterminer q de x il y a un polynôme tel que p de x égale à quoi? X moins 3 fois q de x. Donc الله يرضي عليكم في المي تعطاكم شي سؤال، وضروري هاد السؤال تيتعطى لا بليبار ديال لي كونترول تيتعطى في هاد السؤال. غير يقول لك déterminer q de x tel que p de x تساوي x moins 3 fois هاديك البولينوم اللي حنا باغي نلقاو.
هنا il suffit ديرو غير بي دو اكس ديروها لا ديفيزيون على هادي تقسمو بي دو اكس على اكس موان 3 هذاك الشيء اللي غادي يخرج لكم راه هو كي دو اكس وهنايا غادي يكون عندنا لو غير سيكون تيساوي زيرو داكوغ دونك انا الا بغيت نلقى كي دو اكس افضل طريقه نشد بي دو اكس نقسم على اكس موان 3 داكوغ دونك هادشي اللي غندير on effectue la division euclidienne. Donc, je vais faire la division. On a pi de x, il y a 2x à la puissance 3, moins 3x au carré, moins 11x plus 6. Les termes, كلهم كاينين l'ordre degré 3, degré 2, degré 1. Voilà. تنقسم علاش هادي راه هي بي دو اكس علاش غادي نقسم على x moins 3 ها هي x moins 3 هذاك الشيء اللي غادي يخرج لي هنا راه هو q دو x ولو غيس ضروري يخرج لي زيرو شتي تيعطوك واحد البينوم x moins 3 فوا q دو x هنا ما كاين والو دونك هنا لو غيس راه يخرج زيرو ديجا حنا راه ديجا لقينا بي دو x راه ديفيزي باغ x moins 3 في السؤال الاول دونك ضروري لو غيس خاصو يخرج تيساوي زيرو دونك شنو تنديرو هنا في لا ديفيزيون هادشي راه شفناه في الفيديو السابق راه موجود في لاشين كنمشي لهاد لو تيرم اللي عند بلي غران اكسبوزون كنشوف فاش نضرب اكس باش نحصل على 2 اكس على بويسونس 3 سي 2 اكس او كاري 2 اكس او كاري فوا اكس سي 2 اكس على بويسونس 3 نكتبو لوبوزي سي موان 2 اكس على بويسونس 3 2 اكس au carré fois moins 3 c'est moins 6x au carré l'opposé c'est plus 6x au carré كنديرو لا somme هادي بلس هادي توجور زيرو هادي بلس هادي سي بلس 3x au carré moins 3x au carré plus 6 au carré نحسب غير moins 3 plus 6 وهداك الشيء اللي خرج لي نكتب حدا x au carré فوالا نهبط هاد moins 11x هنايا ونشوف عاوتاني هذا فاش نضرب هاد x باش نحصل على 3x au carré سي بلس 3x 3x fois x c'est 3x au carré l'opposé c'est moins 3x au carré et 3x fois moins 3 c'est moins 9x l'opposé c'est plus 9x نجمع هادي مع هادي سي 0 هادي مع هادي سي moins 2x غنهبط هاديك 6 بلس 6 فاش غادي نضرب moins 2x باش نحصل على x نضرب في moins 2 fois x c'est moins 2x l'opposé c'est 2x et moins 2 fois moins 3 c'est plus 6 l'opposé c'est moins 6 عندنا 0 donc q de x تنقلبو عليها هي هادي donc تقدر تكتب ديريكتومون q دو x راه هي هادي بلاصه اولا تقدر تكتب دونك هادي شنو هي هادي راه هي بي دو x دونك بي دو x شنو تتساوي x موان 3 فوا هاد ليكسبرسيون لو غيس راه تيساوي 0 2x au carré plus 3x moins 2 alors q de x شوف هاد ليكسبرسيون بحال دونك q de x هي هاد ليكسبرسيون هادي alors q de x شنو هتساوي 2x au carré plus 3x moins 2 c'est terminé d'accord question 3 شنو قال لي montrer que q moins 2 كتساوي زعما نحسب q ديال moins 2 دونك هادي تري فاسيل ها هي q عندي هنايا q ديال moins 2 غنجي نعوض هنايا 2 fois moins 2 au carré plus 3 fois moins 2 moins 2 moins 2 au carré c'est 4 et 4 fois 2 c'est 8 plus 3 fois moins 2 c'est moins 6 مع plus donc moins 6 moins 2 إلا حسبتها ديال نلقى 0 8 moins 6 c'est 2 2 moins 2 c'est 0 donc q ديال moins 2 dans 0 puis déduire la deuxième racine de q de x donc puisque أنا لقيت هنايا q ديال moins 2 لقيتها 0 ça veut dire moins 2 racine ديال البولينوم q de x d'accord donc باش نلقى deuxième racine هنا هادي شناهي راه بولينوم نقدر هنايا عندنا شوف عندنا هنا بزاف طرق اما نمشي ندير لا ديفيزيون اوكليديان ديالاش بويسكو انا كي ديال موان 2 ايكال 0 نقدر مثلا نمشي ندير لا ديفيزيون اوكليديان ديال كي دي اكس سور اكس موان 2 يعني اكس بلس 2 يمكن لي نستنتج دوزيام راسين او بيان شنو نقدر نجي نكتب هنايا هادي اللي لاحظنا اون دونك هادي فوالا on a q de x égale à 0, d'accord, signifie
2x au carré plus 3x moins 2 égale 0. حنا ديجا لقينا واحد الغاسين اللي هو موان 2 ياك، وقال لي راه كاين دوزيام غاسين. حنا تنعرفوا ليكواسيون دو دوزيام دوغري كنعرفوا واحد العلاقه بين لي دو غاسين تيكون ديالتا اكبر من زيرو. نكون عارف ان هاد ليكواسيون عندها دو سوليسيون، كاينه واحد العلاقه بين هادوك لي دو سوليسيون. شنو هي؟ لا سوم ديالهم كيساوي موان بي سور ا، يعني موان 3 سور 2، والبرودوي ديالهم شنو تيساوي؟ البرودوي ديالهم تيساوي سي سور ا. انا ندير البرودوي ديالهم، ديجا لقيت واحد موان 2 ياك، غادي نعتبر ان سوا ا لا دوزيام غاسين، لا دوزيام غاسين. دونك نقدر نسمي اكس 2 ولا انا سميتو ا. دونك بروميير غاسين شحال هو موان 2، دونك موان 2 مضروبه في الدوزيام غاسين. بروميير غاسين هو هذا، السوليسيون الاولى ديال هذه هي موان 2. علاش هذه موان؟ لانه الا عوضنا نلقاو زيرو. هادشي اللي لقينا قبيله، كيو ديال موان 2 لقينا زيرو. الا ضربنا هاد السوليسيون الاولى في السوليسيون الثانيه اللي حنا تنقلبوا عليها، هذه قاعده شفتوها في الدرس ديال لي زيكواسيون دو دوزيام دوغري، راه هي سي سور ا. و سي سور ا شحال؟ هنا نحاول هاد ا نسميها انا ام غير باش نتختار، ولا نسميها كاع انا اكس 2. هنا ندير اكس 2 صافي. دونك دوزيام غاسين سميتو اكس 2. داكوغ. سي سور ا شنو سي سور ا؟ ها هي سي هي موان 2، ا هي 2، دونك شنو تولي عندي؟ موان 2 فوا اكس 2 شنو تساوي؟ موان 2 سور 2 شحال ديريكتومون؟ سي موان 1. وهنا شنو يعطينا هادشي؟ غادي يعطيني ان اكس 2 غادي تساوي موان 1 سور موان 2، واحد الموان تمشي مع الموان تبقى ليا ان دومي. ها هو الدوزيام غاسين لقيتو. داكوغ، تري فاسيل، ملقيناش شي مشكل. دابا شنو قال لي؟ ريزودر دون ان بي دو اكس ايكال 0. هنا خاصني ندير هاد لي سوليسيون. فوالا، دونك غنجي نكتب هنايا on a p de x égale à 0. p de x راه واحد ليكواسيون ولا واحد البولينوم دو تخوازيام دوغري. دابا راه ولات عندي واحد ليكواسيون دو تخوازيام دوغري. ليكواسيون دو تخوازيام دوغري ديما عقليه، الا بغينا نحلوها ولا كاتريام دوغري اكسيتيرا، ديما خصنا نديرو الفاكتوريزاسيون. ديجا انا درت واحد الفاكتوريزاسيون بي دو اكس، ها هي عندي هنا بي دو اكس ايكال اكس موان 3 فاكتور كيو دو اكس. نستغل هادي، نجي نعوض بي دو اكس بهاد ليكسبرسيون. شنو ندير؟ x moins 3 fois q de x ياك égale à 0. وهذه شنو تعني؟ أن x moins 3 égale à 0 و q de x égale à 0. هذه moins 3 الجهة الأخرى تولي 3 و q de x حنا عارفين لي غاسين ديالها هما في الكيسيون 3 puisque q moins 2 égale à 0 donc moins 2 راه سوليسيون ديال هذه. داكوغ. فوقاش q de x كتساوي 0؟ في لو كان تيكون عندنا x يساوي موان 2 والدوزيام غاسين اللي هو لقينا قبيله 1 سور 2. دونك هنا عندك الحق ديريكتومون تكتب x ايكالا موان 2 و x ايكالا 1 دومي، لانه هادو حسبناهم في لي كيسيون بريسيدون. q de x لقينا كتانولا في موان 2 وفي الدوزيام غاسين اللي حسبناه اللي هو 1 دومي. صافي لقيت دابا لي سوليسيون ديال بي دو x. غنكتب هنا s ايكال كنكتبو هادي 3 سوليسيون 3 moins 2 1 demi بيناتهم point virgule bien sûr. سالينا كنمشي للسانكيام كيسيون. شنو قال لي؟ ديدوير لا ريزوليسيون دونك شنو نجي نكتب هنايا؟ en réseau ou bien on a directement 2 fois la valeur absolue de x à la puissance 3 moins 3x au carré moins 11 la valeur absolue de x plus 6 égale à 0. إلا لاحظنا مزيان هاد ليكسبرسيون راه تتشبه لهادي. شنو الاختلاف اللي كاين؟ هو انه هنايا في هاد اكس كاينه فالور ابسولي، اما لي كويفيسيون 2 موان 3 موان 10 هما هادو، وهنا كاينه فالور ابسولي على اكس. دونك اون فيت هنايا الا بغينا نجاوبو على هادي بارفوا تقدروا تلقاو غاسين هنا، تقدروا تلقاو المهم دي غاسين هنايا. الله يرضي عليكم الا لاحظتوا عندكم ميم كويفيسيون هادي باش تجاوبوا عليها خاصكم ترجعوها على هاد الشكل هذا. خاص هاد الفالور ابسولي خاصها تحيد، وباش نحيدها كنديرو سكون ابل ان شونجمون دو فاريابل. لا فالور ابسولي كاينه هنا على اكس مي ما كايناش هنا، خصها تبان هنايا عاوتاني باش ندير شونجمون دو فاريابل. دونك هاد ليكريتور نقدر نكتبها كوم سا 2 لا فالور ابسولي ديال اكس على بويسونس 3 موان هاد اكس او كاري نقدر ندير لها لا فالور ابسولي، لان عندنا واحد القاعده شنو تتقول
لا فالور ابسولي ديال اكس او كاري تتبقى هي اكس او كاري. دونك هادي الا بغيت ندير لها لا فالور ابسولي نقدر نديرها، والعكس صحيح الا كانت عندنا ديكريتور يمكن لي نكتبها سون فالور ابسولي، نكتب غير هكا لانه اكس او كاري راه بوزيتيف، الا حيت فالور ابسولي حتى حاجه ما تتشونجا. تري بيان موان 11 ولا او بيان هاد دو نخرج على برا، عندنا الحق لانه عندنا قاعده. هاد القاعده شنو تقول؟ انه هاد دو تقدر تكون يعني نقدر نكتب بحال لا فالور ابسولي ديال اكس لو تو على بيسونس دو. دونك سي ميو نكتب دو هنا في هاد البلاصه. داكوغ موان 11 في لا فالور ابسولي ديال اكس بلس 6 ايكال 0. دونك ابخي شنو غادي ندير؟ هنا يمكن ليا دابا ندير شونجمون فالير اون بوز. شونجمون فالير تنديرو بهاد الشكل، غنمشي لهاديك لا فالور ابسولي ديال اكس غنعوضها مثلا بتي ولا كرون اكس اللي عجبك. انا تنفضل كرون اكس سي ميو. دونك l'équation devient تنهضر على هاد l'équation devient quoi 2 fois grand x à la puissance 3. كنمشي نعوض لا فالور ابسولي ديال x عوضتها ب grand x 2 grand x à la puissance 3 moins 3 grand x au carré moins 11 grand x plus 6 égale à 0. دابا هادي راه ولات تتشبه لهادي، غير هو في بلاصه اكس غير شنو كاين عندنا؟ كاين عندنا كرون اكس. وهاد ليكريتور هادي سي اكزاكتومون بي ديالاش كرون اكس شنو تتساوي؟ تساوي زيرو. وديجا سينيفي وديجا انا بي لي اكس لقيتها كتساوي زيرو، لقيت لها سوليسيون. اذا هنا شنو ندير؟ راه بي دو اكس ايكال زيرو اللي هي لي سوليسيون ديال هاد بتي اكس شنو لقينا كتساوي؟ يعني هاد الفاريابل اللي كاين داخل شنو 3 موان 2. دونك حتى هاد الفاريابل اللي كاين عندنا هادي راه هي هادي. وانا شي متى تقول بي اكس ايكال زيرو راه حتى بي الا درتي بي لي تي ايكال زيرو راه تي ايكال 3 تي ايكال موان 2. درتي بي لي ا ايكال زيرو هاد ا ايكال 3 اكسيتيرا. دونك بي لي كرون اكس يساوي زيرو صافي دير دابخي كيسيون 4 هاد كرون اكس يقدر يساوي اما 3 ولا موان 2. لا هاهي كرون اكس ايكال 3 و grand x égale moins 2 و grand x égale 1 demi. ولكن من بعد ملي تلقاو هاد الفاريابل الجديد اللي هو grand x تلقاو القيمه ديالو، خصنا نرجعو للفاريابل القديم اللي هو بتي اكس. كنرجع هنا في هاد الشيء اللي بوزيت هنايا هذا، كنمشي لهاد grand x باش نعوضها بلا فالور ابسولي ديال x. كنحيد هاد grand x اللي هي هنايا كنعوضها بهادي. اش تولي عندي؟ لا فالور ابسولي ديال x égale 3 ou la valeur absolue de x égale à moins 2 ou la valeur absolue de x égale à 1 2. مشيت غير كرون اكس عوضت بها لا فالور absolue de x لانه ضروري خصني نرجع للفاريابل القديم اللي كان عندي، او بيان لا نكون القديم اللي كان عندي. هنايا هاد ليكواسيون تنعرفو السوليسيون ديالها. متى تكون عندنا فالور absolue كتساوي واحد نومبر بوزيتيف، الا بغيت نحيد لا فالور absolue شنو تندير؟ x égale هاد لو نومبر و x égale لوبوزي ديال هذا. داكوغ بالنسبه لهادي راه امبوسيبل هادي. علاش؟ لان لا فالور ميمكنش تساوي واحد نومبر نيجاتيف، امبوسيبل، كتب عليها امبوسيبل. وبالنسبه لهادي لا فالور ديال اكس ايكال نومبر بوزيتيف، يا اما اكس ايكال 1 دومي و اكس ايكال موان 1 دومي. دونك لي سوليسيون عندنا 4 سوليسيون. هما لقيت لي فالور ديال اكس. دونك غندير اس ونكتب لي 4 سوليسيون 3 moins 3 1 demi et moins 1 demi. C'est terminé. هاد l'exercice راه تحط في دوفوار سورفيي و تيتحط بزاف في لي دوفوار بحال هذا. سورتو هاد لا كيسيون الاخرى ما تيعرفوش التلاميذ يتعاملوا معاها، راه غير شونجمون دو فاريابل. بارفوا تقدروا تلقاو غاسي هنايا. ان شاء الله في الفيديو المقبل غادي نلوح لكم تمرين بحال هذا حتى هو تستافدوا منه. Chers élèves, merci à votre attention et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois, Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.